السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة إصلاح الكتب المدرسية. إصلاح التمارين رقم 12 صفحة 13 من كتاب الرياضيات للسنة الثامنة أساسي. ماذا يقول التمارين؟ اختزل إلى أقصى حد الأعداد الكسرية التالية. المثال الأول 255 على 595. إذا نجم نخدمه بطريقتين. الطريقة الأولى تنجموا تشوفوها في التمارين رقم 5 صفحة 7. إذا ترجع للتمارين رقم 5 صفحة 7 باش تشوف كيفاش تختزل إلى أقصى حد عن طريق القاسم المشترك الأكبر، يعني إلى جذاء عوامل إلى آخره. تنجم تشوف تمارين به. الطريقة الثانية مع بعضنا تو. إذا عندنا 255 على 595. إذا شوفوا الرقم اللي يقبلوا عليه الاثنين القسمة. إذا يقبلوا القسمة على 5. إذا نكتبوا 255 على 595. إذا نقسموا هذه على 5 هذه على 5 باش ما تبدلش النتيجة. ديما نلزم نقسموا على نفس الرقم. إذا 255 على 5 كم يساوي؟ أحسنتم، 51. 595 على 5 119. إذا نجمو نزيدو نقسموهم. نعم نجمو نقسموهم على 7 على 7. إذا 51 على 7 يساوي 3. يلزم الرقم اللي نختاروه باش نقسمو عليه يقبل القسم عليهم 2. 119 على 7 يساوي 17. إذا هذا المثال الأول 3 على 17. إذا المثال الثاني 588 على 840. 588 على 840. باهي، على شنو يقبلوا القسمة للزوز مع بعضهم؟ إذا هذا يقبل القسمة على 4 وهذا على 4. إذا نقسموه على 4. 588 على 4 147 على 840 على 4 210. إذا نزيدو نكملو نقسمو. نلاحظوا أنه ذي مجموع أرقامه 12 يقبل القسمة على 3، وذي مجموع أرقامه 3 يقبل القسمة على 3. يعني نزيدو نقسمو على 3. إذا 147 على 3 49، و210 على 3 70. إذا شنو نلاحظوا أنه مضاعفات 7 على 2. إذا نقسمو هذه على 7 وهذه على 7. 49 على 7 يساوي 7، و70 على 7 يساوي 10. إذا أقصى حد هو 7 على 10 خاطر ما عادش نجم نقسم. باهي، المثال الثالث اللي هو 3600 على 5400. 3600 على 5400. ساعة أول حاجة نقسموهم لاثنين على 100 خاطر الزوز عندهم زوز صفر في الآخر، يعني باش تبقى لنا 36 على 54. إذا الاثنين مضاعفات 9. إذا نقسموهم على 9. 36 على 9 يساوي 4. أحسنتم. و54 على 9 كم يساوي؟ أحسنت، يساوي يساوي 6. إذا نزيدو نجمو نقسموهم على 2. إذا الاثنين مضاعفات 2، يعني 4 على 2 يساوي 2. 6 على 2 يساوي 3. نجمو نزيدو نختزلو؟ ما عادش نجم. إذا هذا أقصى حد. شوف المثال الأخير والرابع 36650. 36650 51000 على 51975. إذا الاثنين مضاعفات 5، أو عندنا الاثنين مضاعفات 25. قرينا مع بعضنا في التمارين اللي فاتوا.
إنه 2 مضاعفات 25. إذن نقسمهم على 25. إذن لول 36,650 على 25 كم يساوي 1466 على 51,975 على 25 يساوي 2079. إذن هذه زوجية، يعني تقبل القسمة على هذه فردية، تقبلش القسمة على لا على 2 لا على 4 لا على 8. إذن هذه زوجية نشوفها، هذه تقبل القسمة على 3، هذه ما تقبلش القسمة على 3 على خاطر مجموع أرقامها 17 لا يقبل القسمة على 3. إذن هذا أقصى حد له. إذن كان عجبك التفسير وتحب على مزيد من التمارين في باقي المواد زادة، أعمل جيم ونضم معنا في جروب فيسبوك صلح